زاق لوبار وحمروا لنا وجوهنا والله غير سبحان الله يا جدك حاجه كبيره كيما هذه ما نتبعوهاش. الله يخليك الله يحفظك. ولا ماركتينغ انا عندي بوك في الفرنسي يا جدك نقراها في قلبي تري بيان نجي نقراها كان بوكي قالك ماركتينغ او دومين دو لا كونستركسيون يا جمال. انا ديما كونستركسيون نكسب لانستركسيون. المهم هاي تفضل يا سي عبد الرزاق. دونك قلت لك رانا هنا يعني افيك توت موديستي حاجه اللي نقدروا عليها بلا مزيه يعني افيك غران بليزير او كونترير. بفضل ثاني لي زينيسياتيف هذوما كيما زيد خمم ولا لي لايف اللي راهم يديروهم بوكو دامي راني نشوف راه كاين دي لايف ان بو بارتو ça fait connaître un peu الناس هذوما يعني ماتشينغ يتلاقاو نتعرفوا على مع بعض. حنا شوف صدقني انا نتكلم على شخصي بصح على بالي بلي اغلب الناس اللي في لونتوراج تاعي تيتيرا اون بونس لا ميم شوز. حنا لو بليزير تاعنا كي نتلاقاو مع ناس واحد اخرين جامي نعرفوهم تيتيرا ونقدروا نتفاهموا معاهم ونوصلوا لهم اون ايدي ونتعلموا منهم حاجه. سي لو بليزير ماكسيموم تاعنا. هباك كي راك تهضر هكا فكرتني باللي حنا رانا جامي كنا نعرفوا بعضنا بصح سبحان الله رانا نديسكيتيو كل عندها واحد 50 سنه يا جديك وحنا نعرفوا بعضنا سبحان الله. ربي يجعلها 10 ان شاء الله. هاي نبيكيو الماركتينغ وسمحونا كي طولنا عليكم. سبحان الله يا ربي فاتت ديجا ساعه ما يعسل والله ما حسيت لها. قولوا لي انتم اذا حسيتوا الساعه هذه اللي فاتت ولا لا وزيدوا حمروا لي بوجهكم في لي كومونتير قولوا لي واش رايكم في السي عبد الرزاق ضيف اليوم يا شرف كبير يا سي عبد الرزاق. واهب قالت وشي ديفيرونس بين سيرفيس ماركتينغ والسيرفيس كوميرسيال دون لونتربريز. دون لونتربريز دونك انا جو فولي برك نفتح قوس. تفضل. انا مانيش اكسبير باش نتفاهموا كلمه اكسبير ما نحبهاش. كيف الناس القويه كل ما يقولوش على رواحهم انا والله شوف باش نتفاهموا حاجه لازم ثاني الناس هذه هي لي فالور. على بالك حكيت لك مقبل على ليشال دي فالور parmi les choses les plus importantes اننا كل واحد نعطيو له قيمته. ان اكسبير سي كيكو شوز حاجه قمه بزاف. شكون اللي يقدر يقول على الواحد اكسبير؟ اكسبير يقولها لك واحد اللي اكثر منك معناتها il valide des connaissances. راح يمتحنك راح يمتحنك على دي كونيسونس وكي يشوف باللي راك تعرف هاد الامور هذوما بدقه وواعي واش راك تقول قادر هو يقول عليك هذا الانسان اللي اكسبير دون سو دومين. اما لوتو بروغراماسيون اللي يجي يقول انا جو سوي اكسبير في كذا وانا جو سوي اكسبير في كذا. انا نقول لكم حاجه فات اتونسيون باسكو هذا واش اللي غرقنا. هذه هي الرداءه. ما سا سوتو بروكلام با ماشي انسان يدير ديكلاراسيون يقول انا جو اكسبير اون سا او اكسبير اون سا. ولا كوتش يا عبد الرزاق سي عبد الرزاق كوتش دوكا كوتش هي اللي راهي تدور بزاف. انا كوتش هذيك حكايه واحده اخرى خلينا سبحان الله كما قلتش كلمه كوتش راهي ساعه من اللي فاتت سمعتها خطره من عندي. هذاك النهار سي حسين بوكابوس كلمه اكسبير وكلمه كوتش الله اعلم ما قالهمش خلاص. يا سبحان الله بدا واحد مازال ما سماش بسم الله بالك ما باتش ليله برا في حياته وانا كوتش كي خلينا. تفضل يا سي سمح لي تفضل. شوف حكايه الاكسبير حاجه وحكايه الكوتش حاجه واحده اخرى. نحب نزيدوا نفصلوا فيهم بعد نوليو للسؤال. راهو نتاعك يا عبد الرزاق تفضل. شوف الاكسبير ماذا بيا الناس اللي راهي تسمع فينا ايفيتيو يا ناس تقولوا على الناس واحد اخرين تشوفوهم ما شاء الله يعني يعرفوا ولا ايفيتيو ما تقولهمش اكسبير. ما تقولوش اكسبير. خليو كما نقولوا الامور تثبت روحها بنفسها. هذا المكان انا جو بريفير لو مو باغ اكزومبل براتيسيان. الانسان اللي راهو يعمل في هذا المجال مثلا قال انا جو براتيك لو ماركتينغ انا خدمت فيه جو سوي ان براتيسيان داكور.
من جهه الاكسبيريونس على حساب واش خدمت واش عرفت واش شفت كم تجربه قادر نحكي نتقاسم مع الناس التجربه تاعي. دونك جو سوي ان براتيسيان جو سوي ان اوبيراسيونال انسان يطبق ويعمل في هذا المجال. كاين عندي واحد اخر هو كونسلتون يعرف عنده شهادات باش يقدم استشارات باينين واضحين. داكوغ. الكوتش سي ان بو ديفيرون. الكوتش انا كيفاش نعرف الكوتش ديجا سي دون لا ناتور دو كوتش نورمالمون انه يسمع بزاف ما يهدرش بزاف بالعكس يسمع نقول لك 90% ويهدر 10% لانه الكوتش يكون عنده ان سوجي يكون عنده واحد اون فاس دو لوي لازم يسمع له يفهم مليح لا بونسي تاع هذاك لو سوجي هذاك لو كوتشي يحاول كيفاش يخرج هذيك الطاقه اللي عند الكوتشي هذاك عند الانسان هذاك يوجه الطاقه تاعو يوجه البحث تاعو في اتجاه اش يقولوا بناء كونستركتيف. معناتها ناخذ مثال واحد اخر علاش نقولوا في الفوتبول مثلا بكري كنا نقولوا اونترينور دوك نقولوا كوتش علاش باسكو لو جوور ديجا عنده ان سافوار فير يعرف عنده طاقه عنده مهارات عنده كذا. الكوتش يحطو في لوندروا وين لازم باش يلعب باش يخدم ان ترافاي ديكيب. داكور. دونك ان كوتش il est beaucoup plus à l'écoute. انا نحير في ناس لقيتهم يعني par plusieurs occasions نقول كوتش من بعد كي تحطو devant le sujet c'est-à-dire l'étudiant هذاك ولا porteur de d'idée ولا اخويا غير هو اللي يهضر. dans ce cas-là c'est pas du coaching tu es en train de l'influencer. الكوتشينغ هو يخلي الانسان اوتونوم لازم نسمعوا له لازم نفهموا وراهم التخوفات تاعو نسيو كيفاش نخليوه يتجاوز التخوفات تاعو نشوفوا الطموحات تاعو لي زينيرجي والمهارات تاعو كيفاش يطورهم تاني هما تاني من بعد يختار الوجهه هو اللي يخيرها. لو كوتشي هو اللي يخيرها ماشي لو كوتش هو اللي يقول له دير ولا دير. جامي ان كوتش نو دوا دير هذا البروجي ينجح ولا هذا البروجي ما ينجحش. سي با نورمال باسكو en fin de compte qui va prendre les décisions. اذا كان انا en tant que coach نجي نقول لواحد البروجي تاعك هذا مليح هايل اصدم وروح و tu vas réussir وهذيك après 6 mois ولا une année supposons que ما نجحش دونك عنده الحق يجي لي يقول لي كذبت عليا عنده الحق يقول لي يا ودي راك ديتني فورس بيست et inversement لو كان نقول له ما تنجحش finalement ينجح. Donc, dans ce cas-là, elle est غلط. Parce qu'en fin de compte, la réussite, elle ne dépend pas du coach. Coach, mais عرفش الغيب. يا جماعة. Coach عنده des éléments d'information, عنده des connaissances, عنده des compétences, mais le plus important, لازم يرجع الإنسان هذاك يرجعه autonome باش ياخذ les décisions تاعو وحده et des décisions de manière لازم يكون créatif يعني هو يكون عنده الإنتاج والإبداع etc. وهو يتحمل المسؤوليه تاع لي ديسيزيون تاعو. قال الا حب يدير هو اللي ديسيدي باش يدير دو تيل مانيير اي اون فين كونت لا ريوسيت تاعو تكون لا ريوسيت تاعو هو ماشي لا ريوسيت تاع الكوتش. الكوتش اللي لا بور فير ان ترافاي دو d'accompagnement et de soutien et d'orientation. بصح en fin de compte la décision c'est le porteur d'idée c'est le porteur de projet هو اللي ياخذ لي ديسيزيون. هو يسحق بك دي زوتي يسحق كيفاش تتعاونوا يتجاوز التخوفات كيفاش يلقى لي ريسورس من خلال التجربه تاعك وشنو هما الامور ايفيتي وشنو هما الامور لازم نحذروا منهم ايتترا. هذا هو الترافاي دو كوتش. دونك اون دوا سورتو écouter. Voilà donc je ferme la parenthèse هذه par rapport monsieur expert ou coach ou je sais pas. الكوتش لازم يكون عنده تجربه كمان ما يقدرش يعني بكل يعني احتراماتي للجميع ما نقدرش انا يكون عندي صفر تجربه في عالم المقاولاتيه ولا صفر تجربه في عالم العمل ولا العمل الاقتصادي ولا لو موند دو لونتربريز ان جينيرال ونجي نقول للناس جو سوي كوتش باسكو جي بارتيسيبي ان ايفينمون ولا باسكو شفت اون فيديو ولا يا اخي le coaching c'est le résultat تاع un parcours. كاش مشيت عندك خبره عندك كاش نقولوا عندك تجربه
عندك معطيات راك تحصلت عليها من المحيط اللي من بعد تحطها على ديسبوزيسيون، يعني ماشي مخدومه، ماشي اي فاسيل على l'exploitation للانسان هذاك اللي راه يسمع فيك. دونك avec tout mon respect on peut pas dire يعني انا انسان تخرجت البارح من الجامعه باسكو جي فيو اون فيديو ولا باسكو سي على مود نولي كوتش. مليح انسان يحب يولي كوتش، سي بيان، سي اون تري بون شوز، تكون عندك طموح وإتسيتيرا، بصح يفو دو طون باسكو لازم ليكسبيريونس هي اللي تخدم. الوغ نولي لا كيسيون تاع الفرق ما بين السيرفيس ماركتينغ والسيرفيس كوميرسيال. دونك كاين تداخل بزاف ما بين لي دو فونكسيون، سي فري parfois كاين une certaine confusion ما بين لي دو فونكسيون، مي في الحقيقه لو ماركتينغ il est beaucoup plus راهو en amont، راهو قبل لو كوميرسيال، باسكو الماركتينغ الهدف تاعو لو رول تاعو الدور تاعو انه اولا يراقب، انه يحلل تصرف المستهلك، يعني سلوك المستهلك. لازم يدير ليتود لو ماركتينغ il est là pour estimer, pour un peu observer le comportement du consommateur. لازم يعرف يفهم سلوك الشراء، يعني لو كومبورتمون داشا، باش يقترح لو ميكس هذاك، يعني لوفر العرض كيفاش لازم نديرو باش يخلق الاحساس بالرغبه عند المستهلك باش يشري المنتوج تاعنا. لو كوميرسيال لوي، لو كوميرسيال لو رول تاعو سي دو جيري لا ريلاسيون ما بين المؤسسه والكليون، معناتها في عمليه البيع كيفاش يوصل دونك لو برودوي لو بايمون ايتترا ايتترا. دونك كيفاش المهمه تاعو كذلك لو كوميرسيال اللي متداخله شويه مع الماركتينغ هي élargir un peu le portefeuille client. دونك راهم كاين تشابك ما بين لي دو. دونك جيسبر كو هذا الشرح هذا لي كلير. دونك لو ماركتير اللي مهتم بالتسويق، الهدف تاعو ولا الدور تاعو انه يفهم سلوك المستهلك، انه يحاول ميم يونتيسيبي لو بوزوان ايتترا باش يقدم دي سوليوشن كيفاش هاد لو كليون هذا demain il va ressentir le besoin d'acheter le produit تاعنا. Le commercial c'est la relation ما بين المؤسسة و le client. Voilà. في occasion مثلا كيما une foire ولا un salon يخدموا مع بعض. Donc le commercial il est là donc في le stand باش يقوم بعملية donc الترويج للبرودوي ولا السيرفيس، لكن الخدمة antérieur c'est le marketeur اللي دارها. داكوغ، حتى لا بريباراسيون تاع لو ستوند هذاك، لي بروسبكتوس هذوك لي ديبليون ولا لي فلايرز هذوك ولا لي بروجيكسيون اللي راح يديرهم، هادو سي الترافاي تاع الماركتور اللي راهو مهتم بالماركتينغ، هو اللي يدعم سولي، هو اللي يوجد الخدمه لو كوميرسيال. دونك جو سي با سي لا ريبونس elle est claire. كيف تصبح مسوق؟ سي عبد الرزاق العبادي. La meilleure ressource est la matière grise. Normalement, c'est elle le centre d'intérêt, meilleur marketing du savoir en Algérie. Monsieur, selon vous, marketing du savoir. Oui. Donc, on est Chine faire de l'information. Donc, déjà, l'information, elle est abondante. D'accord, elle est abondante, mais parfois, elle n'est pas digeste. C'est-à-dire, qu'il y a une information, donc il faut vérifier l'information, il faut valider l'information. أنا عايشين في وقت وين كاين تخمة كما نقولوا، كاين تخمة تاع المعلومة. دونك لو كان تروح لجوجل طابي نيمبورت كان مو كلي، حسيت ناخذ ماركتينغ، طابي ماركتينغ vous avez pour des milliers d'articles فيهم des ouvrages, des livres, فيهم des articles, فيهم des blogs, etc. دونك l'information هذه راهي موجوده بكري، بروبليم ما كانتش موجوده. كيفاش نخيروا الانفورماسيون؟ ذاتس ذا بوينت، هذا هو المشكل. بالك البيرتينون
في الوقت الحالي ان كيفاش نفاليديو لانفورماسيون كيفاش نعرفوا نخيروا les sources fiables de l'information pour pouvoir l'utiliser في les recherches تاعنا ولا في الخدمه تاعنا. Donc prochaine question, dans le salon on travaille ensemble avec le service commercial, mais l'équipe de marketing prépare le travail bien avant, comme une étude de consommation, marché, etc. Effectivement, c'est ce que je disais. Donc, le commercial est là sur le stand. Il est en train de faire la promotion le produit ou le service, mais c'est déjà préparé. Déjà avant le salon, on envoie déjà des mails aux prospects, les clients, etc. Les habins solom, nous jdouhom, naïtolhom, les comme quoi on sera présent dans un salon, etc. Pour pouvoir le jour J, et on peut booster un peu plus le service talent. Dans les salons, on travaille ensemble avec le service commercial, mais l'équipe de marketing prépare. Oui, allez, je viens de voir. Très bien. Avant, comme l'étude de consommation et marché. Tout à fait, c'est Redouane. Tout à fait. سؤال تالي كيف تصبح مسوق محترف؟ هل الكتابة نسخ البيع مهارة مهمة في التسويق؟ لأن في السوق يستعملوا كلمات قوية مثل بزاف تأثر على كوبي رايتر. واش أنا نشوف اليوم معظم زبون حتى زبون يقول بالفعل اللي هو الشراء منتوج عليك. وين شركات حققت رقم أعمال كبير في التسويق مهمة. Copywriting. Donc j'ai pas bien compris la question. كيف تصبح مسوق محترف؟ D'accord. هنا c'est clair. هل كتابة؟ Est-ce que vous pouvez répéter la question, s'il vous plaît? Ah, on a un invité surprise. C'est Hussein. السلام عليكم Sultan. يا خويا تحفظتكم صحفتورك سي حسين. Ça fait plaisir. ليلة كبيرة هذه. شوف j'ai jamais fait ça mais parce que مريض لقاو هنا je fais un passage rapide parce que c'est un honneur et un plaisir de partager مع سي مريزق, c'est mon ami, enfin plein de choses. Donc يا خويا شرف ليا جمال يعطيك الصحة على هذه القعدة الرمضانية وما ديرهاش هذه ديرها باسكو مرزاق في الوسط. Je suis gâté. سي السهرة تاع مرزاق درت فوالا طلة خفيفة سي ان بليزير. السيد هذا يلي طرو بزاف اللي بزاف موديست متواضع دونك جمال عصره باش يخرج. يافي واحد لا رومارك تو تالر واحد السيد كان يشوف قال لك الناس كيما نتوما وعلاش ما يبانوش بزاف باسكو متواضعين. سيد كيما مرزاق متواضع بصح كنت حاب نقول له باللي الناس كيما مرزاق يبانوا والناس اللي تعرفهم ما يشوفوهم سوف كو ما يجوزوش في البلاطوهات وفي يجوزوا وين سي اوتيل. قاعده كيما هذه سي مرزاق جمال دي منه الماكسيموم اعصروا باش يخرج كاع واش سي موسوعه تاع بوكو تشوز. دوك نحي له الماكسيموم. الله يبارك. سي ان بليزير في ان تريو يا خويا هذا صافي بليزير. الله يحفظك سي حسين. لا ça va droit au cœur et c'est réciproque. Donc على بالي دوك يورا دي جالو. وي سي مرزاق حبيبي وصاحبي وكوتش وبزاف بينيفول وبلان شوز مي ناس كيما هادو اللي لازم faut les mettre en valeur parce que il fait un travail extraordinaire sur le terrain. البينيفولا ما نحكيلكش. انا كي نشوف تصاور كي بوبلي في الصحراء في الجزائر العميقه نغير يضل يعرضني وانا كنقول ابن بطوطه نضل ثاني غايب مي je vais pas rater la prochaine fois. مي الناس كيما سي مرزاق il faut mettre en valeur. كاينه خدمه بزاف. هاد الناس اللي يخدموا في التيران ما يهضروش بزاف مي يخدموا في التيران. شوف برك لي رومارك لي زابريسياسيون اللي تقالوا الله يبارك تستفهم نعطي له وسام كبير. يا على بالو بلي نحبوه باسكو انسان معانا. الله غير ça va droit au cœur. Merci beaucoup. ما عرفتش واش نقول مي سي ان بو ترو دي يعني بزاف عليا.
انت استاذي على كل حال في هذا الشيء، تعلمت منك. لا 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 إيه، نو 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 ما تلاقاو وحشموا من بعضهم يا لا لا انا خايف نكملوا هكذا يروحوا كاع الناس ريح وحدنا. انا حبيت نطل برك باش نقول لكم بارك الله فيكم. نروح نكمل نسمع باسكو انا وكان انا منك مرزاق نجيبوا في ليالي رمضان هكذا بزاف باش الناس يستفادوا بزاف. هدرتوا حلوه، هدرتوا دواء. يدخل ما يليكم عبد الرزاق حسين دوا بالك والله غير تمشي صوتك اقسم بالله يا سيدي هاي والله الله يسلمك الله يسلمك. اسمع ليك اسك توحشتوا حسين ولا لا واسك عجبكم الحال ما سي عبد الرزاق ولا اقسم بالله غير عسل والله نجي غير عسل في زوج. الله يسلمك. شوف لا ستار اليوم سي مرزاق، الو راني حج في مغوتي غير انسحبوا وخليني نروح نتمتع بهدرة مرزاق وليشونج مع جمال. بارك الله فيكم. السلام عليكم بونسوار. كوكيز حسين كوكيز لي كوكيز عندك لو زيد كوكيز قدامك يا خويا. والله غير طبعا خيرك يا حسين. السلام عليكم كثر خيرك خويا. سلام. عبد الرزاق تسمع فيا هكا ولا لا؟ الور واش راح نقول لك سؤال بسيط باش كان اللي يعرف بزاف وكان اللي ما يعرفش خلاص وفي زيد خمم سوا ديال كاسنا المشط ولازم نستفادوا كيما رانا. سي حسين سي عبد الرزاق لوبار واش هو لو ماركتينغ؟ واش هو لو ماركتينغ بطريقه مبسطه ياك؟ بالدرجه الجزائريه سي براحتك كامل. باسكو انايا شوف سمعت في القطعه دايره وجيناني شويه. انا جو بونس كو لو بوت جوستومون تاع هذا اللايف هذا ماشي باش نديروا دي كور ولا نهضروا بطريقه اكاديميه وطريقه ستريكت ومنا، بالعكس سيو مبسطوها. دونك الماركتينغ وشنو هو الماركتينغ؟ لازم نفهموا حاجه بليك المؤسسه الهدف تاعها شنو هو؟ الهدف تاعها تبيع باش دير مداخل. داكور، هذا هو الهدف الاساسي تاع المؤسسه، انها تبيع باش دير مداخل. دونك بكري كانوا يخمموا يقول لك دونك نخدموا حاجه نبدعوا حاجه ومن بعد يحوسوا كيفاش يديروها. دونك كانوا كما نقولوا كونسيبت قديم شغل تاع نجي نقول لك مثلا هذا الكاس هذايا فوالا، هذا الكاس هذا انا اللي خدمته الي بيان ويبو تو روند سيرفيس ولي انتريسون الي ليجي الي يقدر ياخذ دي زاليمون ايتترا الي شغل ستيل و جو سي با كوا ليسونسيال. راح ندير كبير، راح ندير ان افور كبير باش نتايا تتقنع باش تشري البرودوي تاعي. داكور، لو ماركتينغ ا ايفولوي ولينا ما نخدموش ومن بعد نسيو نبيعو، ولينا نشوفوا واش يسحق لو كليون، واش هي الحاجه اللي خاصه لو كليون الانسان العادي اللي هو الانسان رب العائله او الطالب او المراه او الطفل او يعني مسيو لامدا اي انسان، واش هي الحاجه اللي يحتاجها نخدموا له واش يحتاج تو سامبلومون. دونك الماركتينغ قسم الى 3 اقسام. كاين 3 اقسام. اسمح لي سي عبد الرزاق، ليكيب هزوا ورقه وستيلو وبداو تنوطيو باش ما تراطيو والو. تفضل يا سي عبد الرزاق. نظره عامه كما نقولوا فوندامونت نظره عامه. الماركتينغ كاين 3 اقسام. كاين الماركتينغ دي زيتود، كاين الدراسات هذه اللي نحكي عليها انايا. ندرسوا السوق مثلا، كي ندرسوا المنافسه، ندرسوا الزبون هذا الانسان اللي راح يكونسومي البرودوي تاعي وشنو هو سلوك الشراء تاعو، شنو سلوك الاستهلاك تاعو، وشنو هي القدرات تاعو، واش يفضل ايتترا. دونك هذه سي لي زيتود. دونك هذا قسم الماركتينغ سي لو ماركتينغ دي زيتود، يدخل فيهم لي زيتود دو مارشي لي زونكيت وهذيك. كاين القسم الثاني سي لو ماركتينغ استراتيجيك. هنا راح نهضروا سور ان بلان استراتيجيك. واش معناتها الحاجه استراتيجيك؟ حاجه اللي ناخذوا فيها قرار على المدى الطويل، ما نبدلوش كل يوم. دونك هو اختيار اساسي راح نقولوا سي استراتيجيك. مثلا الجزائر
في 62 ولا في 57 ديسيدات تعتمد على البترول في الاقتصاد تاعها، سيتي اون ديسيزيون استراتيجيك مازال درك مازال تمشي، ميم اون ا دو مال ا سون ديباراسي. دونك لو ماركتينغ استراتيجيك شنو هي المهمه تاعو؟ المهمه تاعو اولا انه بعد ما درس السوق، فهم السوق هذا كيفاش داير باش مخدوم، راح يقسم السوق، يبغى فير اون سيغمونطاسيون، راح يقول لك السوق هذا سولون دي كريتير، يقول لك نقسموه على زوج، نقسموه الى رجال ونساء مثلا، نقسموه مثلا على حسب العمر، كبار وصغار، لي زادولت، لي جون، لي زونفون. يقول لك نقسموه مثلا جيوغرافيكمون بارلون، زعما سوق داخلي وسوق خارجي انترناسيونال. ليسونسيال كاين دي كريتير يعتمد عليهم الماركتير باش يدير سكون ابل لا سيغمونطاسيون، تقسيم selon des catégories كما نقولوا homogènes. اوكي، هاد لي كريتير هادوما il faut que ce soit des critères كما نقولوا pertinents، des critères مفهومين ونقدروا نحسبوهم، سادير ماشي حاجه خياليه هكذا برك. بعد لا سيغمونطاسيون نديروا لو سيبلاج، نقولوا باللي اذا كان السوق فيه رجال ونساء، انا راني حاب نخدم في المارشي تاع الرجال فقط، مثلا نخدم اللبسه الخاصه بالرجال ولا الاحذيه الخاصه بالرجال. دونك سي ان سيبلاج، دونك راني درت اختيار استراتيجي. اوكي، دونك سيغمونطاسيون قسمنا المارشي. دوزيامون سي لو سيبلاج. troisième étape سي لو بوزيسيونمون. واش معناتها بوزيسيونمون؟ وشنو هي الفكره اللي حاب نسخها في اذهان الناس؟ قال هذا البرودوي هذا سي ان برودوي دو بون كاليتي اي با شير. قال هذا البرودوي هذا سي ان برودوي كي نوي با لا سونتي، عنده منافع كما نقولوا صحيه. حاب نرسخ في اذهان الناس انه هذا لا مارك هذه ولا هذا البرودوي هذا كما نقولوا عنده بعد اجتماعي، دونك نون سولمون اقتصادي، مي راح يساهم في قضايا اجتماعيه واحده اخرى، مثلا يعاون ضد البطاله ولا يعاون النساء اللي في حالات يعني صعبه. دونك نحاول كيفاش نخلق في اذهان الناس فكره عن البرودوي ولا عن السيرفيس. نعاود، دونك في الماركتينغ استراتيجيك عندنا لو سيغمونطاسيون، لو سيبلاج، لو بوزيسيونمون. اللي حب يفهم البوزيسيونمون بلو فاسيلمون ناخذ دي زيكزامبل. خلونا ناخذ دي زيكزامبل مثلا في لي فيتمون دو سبور، مثلا في لي شوسور دو سبور. تسقسي ان جون تقول له اديداس كاسكو سا فو دير، عنده اون بيرسيبسيون راه يشوف فيها حاجه. il se réfère peut-être à une équipe, il se réfère à un sport donné, parce que هذيك la marque هذيك elle a tellement fait de communication حاولت ترسخ في اذهان الناس هذيك الفكره هذيك، ولات الناس كاع فاهمينها هكذاك. داكور. بوزيسيونمون عطيك ان اوتر اكزامبل، حمود بوعلام مثلا. حمود بوعلام سي اون بواسون غازوز، داكور. راح الضوء لا دوك يولي. دونك حمود بوعلام في اذهان الناس الجزائريين سي كوا؟ سي اون بواسون الجيريان اوثنتيك قديمه، تعرف 1883 ايتترا. مالكي سي اون بواسون غازوز، داكور. ممكن يعني الناس تفضل كوكاكولا ولا بيبسي على حمود، بصح شوف البوزيسيونمون. بيبسي كولا سي ان بو امريكا، داكور. سي مع كوكاكولا سي فيستيف. كوكاكولا حوسوا كيفاش يرسخوا في اذهان الناس باللي تشرب كوكاكولا ça veut dire tu es jeune, tu es bon vivant, tu aimes la fête, etc. Donc نعاود قلنا marketing des études. ثاني شيء الماركتينغ استراتيجيك. انا نضحك باسكو قريت الكومونتير تاع حسين او منور القعده، كيما هذاك اللي قالوا انا وحدي نضوي البلاد. دونك فوالا، دونك قلنا الماركتينغ دي زيتود، le marketing stratégique, il fait la segmentation, le ciblage ou le positionnement. Le troisième type de marketing, c'est le marketing opérationnel. معناتها من بعد ما خممنا درنا ليتود، من بعد ما درنا لا استراتيجي تاعنا، دوكا لازم نطبقوا لا استراتيجي. دونك لو ماركتينغ اوبيراسيونيل تاعنا
On peut le résumer في حاجة ممكن تعرفوها أغلبيتكم هي les 4 P. Les 4 P. Donc, les 4 P, c'est quoi? C'est product, price, place and promotion. Donc, le produit,